مزيكا فام، الإذاعة الأولى في تونس، مع إياد الدهماني. صباح النور إياد. صباح النور أمين، وتحية للمستمعين الكل. جمعة إن شاء الله مباركة. جمعة مباركة للناس الكل. عندك سؤال تحب نبدأ به اليوم؟ لا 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 اليوم مش اليوم، لا سنة بعد ذاك نحكيو على الأمور الطربية. اليوم باش نحكيو شوية أدب، نحكيو على الوضع السياسي. وتعرف الوضع في بلادنا سريالي، ما تنجمش معناتها كرونيك. شفت الوضع اللي صاير البارح واللي صاير في البرلمان البارح معناتها أصحاب الله. اي لا نعرف. دونك باش نبعدوا بعيد ياسر الناس، ما عندناش معهم حتى مشاكل. الوضع متاع البارح معناتها ما نجموش نتعاطاو معه بعقلانية. قلت نخرجوا نجربوا حاجة أخرى. فما في الأدب العربي فما معناتها ما يسمى بالمقامات، اللي هو شهرت بمقامات بديع الزمان الهمذاني، اللي هو نوع من الرواية ماهوش شعر لكن نثر فيه برشا سجع، واللي هو معناتها يحكي فيه بديع الزمان الهمذاني على لسان عيسى بن هشام الشخصية متاع الكتاب، اللي يتنقل من بلاصة لبلاصة، وعمل المقامة البغدادية وقت مشى لبغداد، المقامة البصرية، المقامة الكوفية. احنا اليوم باش نعملوا المقامة البرلمانية. أنا نستنى في مراد راه مراد مش المقامة البرلمانية. المقامة البرلمانية هو يعرف مقامة أخرى محلية. مانيش باش نعملوا حاجة أدبية 100%، باش نعملوا حاجة خفيفة تتلائم مع الجو متاعنا. هاي سيدي نبداو هذه المقامة البرلمانية. حدثنا عيسى بن هشام قال: حتى بنا الرحال في إفريقية في سنة لم تكن سعيدة ولا هنية، وبينما أنا أطوف في شوارع البلاد ساءني ما رأيت فيها من حالة العباد. وجدتهم كفوفهم ممدودة إلى السماء ويلهجون بالدعاء حتى يزول عنهم الوباء، والناس في الشوارع تصيح بلسانها الفصيح: هاتوا لنا التلقيح. وبعد نصف يوم قضيته في البحث عن صديق وجدته في مقهى النخيل على قارعة الطريق، وبعد أن أفاض في السلام والترحاب والسؤال عن أخبار الرفاق والأحباب طلب لي فنجانا من نفس مشروبه النفيس وقال لي: هذه إكسبريس قهوة الرئيس. ثم حدثته عن قصتي مع الترحال وسألته عن الأهل والأحوال، وعدت من جديد أسئلتي أعيد: ما خطب إفريقيا؟ تنهد الصديق ثم قال: ليست بخير حال. أما أتاك خطاب هشام القائد الأمير بالأمس حين قال أن الوضع في بلادنا خطير، فالدنانير في بيت مال المسلمين قد غدت شحيحة، بالكاد أن تغطي أجورنا الصحيحة، والدائنون اليوم أصبحوا على الأبواب يطالبوننا بدفع فاتورة الحساب، والناس في الأرياف والمدن والربوع باتت تخاف الجوع. فقلت: يا صديق، ما كنت أحسب أنكم في مثل هذا الضيق، فالناس في الأمصار يحسدونكم على نعمة الحرية التي باتت على غيركم من الشعوب عصية، والكل حيثما حللت في حلي وترحالي يحدثني عن فخر إفريقية بنجاحها الكبير في الديمقراطية. أجابني مرافقي بلهجة حزينة: الناس في القرى وفي هذه المدينة أحوالها تدار من أهل البرلمان، هيا بنا هناك كي تفهم الزمان ومصادر الأحزان. وافقته وقلت: هيا بنا هناك. وبعد نصف ساعة من سيرنا الحثيث دخلنا إلى بناية بفخامة القصور، وفرقة الحراس المسلحة بأسوارها تدور. وقال لي صاحبي من داخل هذه الأسوار: أمورنا تدار. ودهشت أننا ما إن تجاوزنا عتبة الباب حتى ملأت آذاننا جلبة الصراخ والسباب، كأننا في زحمة في سوق للدواب. وبعد بضعة خطوات وجدتنا في باحة تعج بالرجال والنساء، كلهم سواء وكلهم يصيح، وبينهم امرأة
يدعونها عبير، تجري وراء الناس كأن جنا مسها، تدور من باب إلى باب وتبادل السباب بالسباب، وتدخل المجالس بلا استئذان كأنها صاحبة المكان، وتشبع الجميع بالتهديد والوعيد، وتمسك بيدها جهازا صغير أخبرني مرافقي بأنه يصلح للتصوير. وبينما أنا في دهشتي غارق وأفكر كيف ومتى لهذا المكان نفارق، حل بالمجلس فتى يقود مجموعة من الفتيان والجدعان، يصيح بالجموع: أنا السيف البتار من نهضة محروس وسأقطع الرؤوس، كأنه من نفس الجن قد غدا ممسوس. وأخرج من جيبه جهازه الصغير مثل الذي تحمله عبير، والتحم الجميع بالجميع، وارتفع الضجيج كأننا في حضرة قطيع. وفجأة على صوت امرأة تنادي: ضربني الزميل وكسر هاتفي الجميل، ثم على العويل. وبينما نحن في حيص بيص، صاح فتى من مكانه البعيد ضد الرئيس قيس: نحن مع نبيل ذاك الفتى السكسي المهذب الجميل. التفت حينها إلى صديقي وقلت: يا صاحبي ويا رفيقي، إما إننا قد أخطأنا المكان أو أخطأنا الزمان، يبدو أننا اخترنا اليوم الخطأ، وأرض مجلسكم نحن أقدامنا بعد لم تطأ. ما هكذا على ما علمت يكون البرلمان، لا عند اليونان ولا حتى الرومان. فطأطأ رأسه في حسرة وقد غلبته العبرة، وقال: هذا هو المكان ولم نخطئ الزمان، فما تراه أنت اليوم نراه كل يوم. فقلت: يا فلان، دعنا من الرعاع ومن عركة السباع، فلا شك أن هؤلاء هجموا على مجلسكم. خذني إلى السياسة، حيث أهل الرأي والكياسة، وحيث يجتمع النواب يتبادلون الرأي حتى يقودوا الناس وينقذوا البلاد من حافة الإفلاس. تأثر الصديق من كلامي وقال لي: ما زلت مصرا على إيلامي، مجلسنا هذا الذي تراه، وليس عندنا من مجلس آخر سواه، وهؤلاء في عركة السباع حامية الوطيس أفعالهم مجنونة، وكما نقول عندنا مهبولة، وكلهم جنود في معركة الهواتف المحمولة، وليسوا من الرعاع، بل هؤلاء هم نوابنا الكرام. وأنا كما عهدتني أصدقك الكلام، وما يراه الناس في الأمصار ديمقراطية، بأفعال هؤلاء هاهنا يفرش الطريق الوردي للفاشية. غادرت المكان مسرعا وقلت: يا صديقي، يا عشير العمر، يا رفيقي، اسمعني يا فلان، لا شيء مما قد رأيت يشبه السياسة، لا العقل لا الرأي ولا الكياسة. هذا يا فلان يقول عنه الفرنجة في كل الأزمان: السباحة في قلب الهذيان. وما لم تجدوا لهذا الداء من علاج، لست أرى لأوضاعكم حلا ولا انفراج. ستعرفون الجوع والإفلاس، وسوف يثور الناس، وسوف تعود إفريقية لتخسر ما ربحته من حرية. والله شو عندي ما نقول خويا إياد، لخصت كل شيء. انت يعطيك الصحة يا إياد. حاجة واحدة حبيت نوضحها أمين، كيف نحكيو على السباحة في قلب الهذيان. هي مأخوذة، أنا قلت يقولوا الفرنجة معناتها فما إكسبريسيون فرنسيز يقول لك ناجي اون بلان ديلير. الديلير هو الهذيان. ونرجعوا مرة أخرى لعلم النفس اللي هي معناتها فقدان الحس بالواقع. هو إنه معناتها الشخص تولي عنده معتقدات خاطئة يتصور اللي هي الواقع، واللي هي تتحول إلى طريقة تعبير تشبه برشا اللي قاعدين نشوف فيه في المشهد السياسي ككل، ولكن بالأخص اللي قاعد يصير في البرلمان، وبالأخص اللي شفناه البارح. لخصت كل شيء إياد، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ما عندي ما نسأل وما عندي حتى تعليق. اللي قلته أنت معناتها في قلوبنا كلنا، عبرت عليه بطريقة جميلة جدا.
من السجع. يعطيك الصحة إياد، شكراً. بارك الله فيك.